حسبنا الله حسبنا الله حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله عند الميزان حسبنا الله عند الحساب حسبنا الله عند المسألة في القبر حسبنا الله عند الصراط حسبنا الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم اللهم إنا عبدك اللهم إنا عبدك وابن عبدك وابن أمتك نواصينا بيدك ماض فينا حكمك عدل فينا قضاؤك نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن ربيع قلوبنا اللهم اهدنا فيمن هديت اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت اللهم بارك لنا فيما أعطيت وقنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات اللهم انصر الإسلام والمسلمين اللهم انصر الإسلام والمجاهدين اللهم اغفر لنا وارحمنا اللهم اغفر لنا وارحمنا فإنك خير الراحمين اللهم انصرنا فإنك خير الناصرين اللهم ارحمنا فإنك خير الراحمين اللهم اغفر لنا فإنك خير الغافرين اللهم افتح لنا فإنك خير الفاتحين اللهم اهدنا ونجنا من القوم الظالمين اللهم افتح لنا أبواب السلامة اللهم افتح لنا أبواب الرحمة اللهم افتح لنا أبواب الجنة اللهم افتح لنا أبواب الرحمة اللهم اغفر لنا وارحمنا اللهم اغفر لنا وارحمنا فإنك خير الراحمين يا رحمن يا رحيم يا غفار يا غفار يا قدوس يا قدوس يا الله يا الله يا
الله. اللهم اغفر لنا وارحمنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن نفس لا تشبع، ومن دعوة لا يستجاب لها. اللهم إنا نسألك العفو والعافية. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في ديننا ودنيانا وأهلنا ومالنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم إنا نسألك الهدى. اللهم إنا نسألك من خير هذه الليلة. اللهم إنا نسألك من خير هذه الليلة فتحها ونورها وبركتها وهداها ونصرها ونورها، ونعوذ بك من شر ما فيها ومن شر ما بعدها. اللهم إنا نسألك جنة الفردوس. اللهم إنا نسألك جنة الفردوس. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. أصلح لنا شأننا كله. أصلح لنا شأننا كله. أصلح لنا شأننا كله. لا إله إلا أنت. اللهم أنت ربنا الله. اللهم أنت ربنا الله. اللهم أنت السميع الدعاء. اللهم أنت السميع الدعاء. ونشهد أن لا إله إلا الله. ونشهد أن لا إله إلا الله. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. لا إله إلا الله الحليم الكريم. وسبحان الله رب العرش العظيم. اللهم اجعلنا من الصابرين. اللهم اجعلنا من الصالحين. اللهم اجعلنا من الصابرين. اللهم اجعلنا من المنفقين. اللهم اجعلنا من المستغفرين. اللهم اجعلنا من المنفقين. اللهم اجعلنا من الخاشعين. اللهم اجعلنا من الذاكرين. اللهم اجعلنا من الصادقين. اللهم ارحمهما كما ربيانا صغيرا. اللهم ارحمهما كما ربيانا صغيرا. اللهم ارحمهما كما ربيانا صغيرا.
اللهم اغفر لوالدينا اللهم اغفر لوالدينا اللهم اغفر لوالدينا اللهم ارحمهم كما رحمونا اللهم أكرمهم كما أكرمونا إلهنا من كان منهم حيا اللهم أطل عمره في طاعتك حبب إليهم الإيمان وزينه في قلوبهم وكره إليهم الكفر والفسوق والعصيان اللهم إلهنا واجعلهم إلهنا من الراشدين اللهم إلهنا من كان منهم ميتا اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا سبحان الله الحمد لله لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله أكبر لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا ظالمين اللهم اغفر لنا ما قدمنا اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أسرفنا وما أنت أعلم بها منا أنت المقدم وأنت المؤخر لا إله إلا أنت اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا طيبا اللهم فاطر السماوات والأرض اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة رب كل شيء ومليكه رب كل شيء ومليكه ونشهد أن لا إله إلا أنت ونعوذ بك من شر أنفسنا ونعوذ بك من شر أنفسنا ومن شر الشيطان وشركه اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر ونعوذ بك من عذاب جهنم ونعوذ بك من فتنة المسيح الدجال ونعوذ بك من فتنة المحيا والممات اللهم اغفر لنا اللهم اغفر لنا ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله ونشهد أن الله على كل شيء قدير رضينا بالله ربا رضينا بالله ربا رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا صلى الله عليه وسلم اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا
منه وما لم نعلم ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك من خير، اللهم إنا نسألك من خير ما سألك عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما عاذ منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك الجنة، اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم ارحمنا، اللهم ارحمنا يا شافي الأمراض، يا شافي الأمراض، يا شافي الأمراض. اشف مرضانا ومرض المسلمين يا شافي الأمراض، اشف مرضانا ومرض المسلمين يا قاضي الحاجات، يا قاضي الحاجات اقض حاجاتنا وحاجات المسلمين يا مقلب القلوب، يا مقلب القلوب، يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك. اللهم رحمتك نرجو، اللهم رحمتك نرجو، فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، طرفة عين، وأصلح لنا، وأصلح لنا، وأصلح لنا شأننا كله، لا إله إلا أنت. اللهم يا فاتر السماوات والأرض، اللهم يا فاتر السماوات والأرض، أنت ولينا في الدنيا والآخرة، أنت ولينا في الدنيا والآخرة. توفنا مسلما وألحقنا بالصالحين، توفنا مسلما وألحقنا بالصالحين. اللهم فاغفر لنا ذنوبنا، اللهم فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا، وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم ربنا اصرف عنا عذاب جهنم، إن عذابها كان غراما، إنها ساءت مستقرا ومقاما. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم رب السماوات السبع ورب العرش العظيم، حسبنا الله، حسبنا الله، حسبنا الله، حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. حسبنا الله عند الميزان، حسبنا الله عند الحساب، حسبنا الله عند المسألة في القبر، حسبنا الله عند الصراط،
حسبنا الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم اللهم إنا عبدك اللهم إنا عبدك وابن عبدك وابن أمتك نواصينا بيدك ماض فينا حكمك عدل فينا قضاؤك نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن ربيع قلوبنا اللهم أن تجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا اللهم تقبل منا صيامنا اللهم تقبل منا قيامنا اللهم تقبل منا قيامنا وركوعنا وسجودنا وأذكارنا وعبادتنا وصلاتنا وأذكارنا وتلاوة القرآن اللهم تقبل منا دعاءنا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله